فيسن إذا نزل المطر أنك تقول اللهم صيبا نافعا، أو تقول مطرنا بفضل الله وبرحمته. أمطرت السماء في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فلما أصبح الصباح قال لأصحابه أتدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال الله عز وجل أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بي، فمن قال مطرنا بفضل الله ورحمته فهو مؤمن بي كافر بالكوكب، ومن قال مطرنا بنوء كذا بكوكب كذا ونجم كذا فهو كافر بي مؤمن بالكوكب. فالأمطار تعلم المؤمنين التوحيد وقوة الإيمان بالله جل وعلا. من الذي ينزل من المعصرات ماء ثجاجا؟ إنه الله جل وعلا. الرعد، البرق، المطر يزيد الإيمان ويجعل القلب متعلقا بربه عز وجل.